السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا هذا الفيديو. Alors كما شفتوا لتحت في عنوان الفيديو، اليوم حبيت نشارك معكم مشروب لزيادة الوزن بطريقة طبيعية وصحية. المكونات تاعو كامل طبيعية 100% عفوا، وهو فاتح للشهيه اكثر، يفتح لك الشهية نتاعك ويساعدك على زيادة الوزن، خاصة اللي يعانوا من النحافه المفرطة. بلا ما نطول عليكم خلينا نروح la vidéo. اول حاجة راح نحتاجوها هي كاس ماء يكون بارد ولا دافي كما تحبوا، نضيفوا عليه ملعقة من الحلبة، تكون ملعقة صغيرة باش ما نكثروش بزاف. وكامل نعرفوا فوائد الحلبة، واهم فائدة لها هي انه تفتح لك الشهية تاعك وتزيد افرازات الهرمونات الانثوية عندك. ومن بعد نزيدوا كمية من الزبيب، والزبيب يعتبر مصدر طبيعي للسكريات ويزيد لك ايضا نضاره الوجه والبشره، يعني الوجه تاعك تشوفيه ولا تلاحظيه عفوا مع الوقت بدا يصفى ويبيض. هذا الخليط نتركه ليلة كاملة حتى يطلق هذوك الفوائد تاعو في الماء. من بعد صباح ربي نشربوه على معدة تكون خاوية، يعني ما تكونوا كالين حتى حاجة. كي تكملوا تشربوا الخليط تاكلوا هذوك الزبيب وهذيك الحلبة. ودوكا ندوزو للوصفة الثانية، ثان وصفة لزيادة الوزن وفتح الشهية بطريقة طبيعية. راح نحتاجو كوب من الماء الساخن، من الأحسن يكون ماء ساخن حتى المكونات ينحلوا معاكم. وراح نحتاجو ملعقة من حليب البودرة ولا حليب الأطفال اللي يشربوه الأطفال، نعرفوا فوائد تاعو إنه يسمن وخاصة الخدود. نضيفوا عليهم ملعقة من الحمص المطحون اللي نعرفوه بالكرنطيطة. من الأحسن أنكم تكونوا حمصتوه في مقلة هكا باش ما يضرلكمش المعدة نتاعكم. نخلط المكونات مع بعضهم، من بعد نضيف لهم ملعقة من الجلجلان عفوا، يكون محمص من الأحسن. أنا هنا ضفت ملعقة من العسل، وانتي تقدري تضيفي ملعقة من العسل ولا ملعقة من السكر وملعقة أو عفوا ملعقة من دبس التمر. ومن الأحسن يكون دبس التمر لأنه فيه بزاف سعرات حرارية، يساعد على زيادة الوزن بطريقة سريعة. نشربوا كاس واحد صباحا وكاس واحد مساء قبل النوم، وصباح ربي كي تنوضي. راح يكون هذا المشروب عفوا من أقوى المشروبات اللي تساعد على زيادة الوزن بطريقة طبيعية وصحية.